معنا نهج حياة واشتد الخطب لقد عظم الخطب واشتد الكرب وتفاقم الأمر على كثير من إخواننا المسلمين، مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم نصرك الذي وعدتنا، اللهم نصرك الذي وعدتنا، اللهم نصرك عاجلا غير آجل يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم أنقذ المسجد الأقصى من اليهود المعتدين، اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم انصر إخواننا في سوريا، اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم واحقن دماءهم وأصلح أحوالهم واحفظ أموالهم وأعراضهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم وجياع فاطعمهم وعراة فاكسهم ومظلومون فانصرهم يا ناصر المستضعفين يا ناصر المستضعفين يا منجي المؤمنين، أنجي إخواننا المسلمين المستضعفين من ظلم الظالمين ومن الطغاة المعتدين. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأمعنوا في الفساد، اللهم اكف شرورهم، اللهم اكف شرورهم، اللهم اكف شرورهم. اللهم احقن دماء إخواننا. إلهنا لقد طغى هؤلاء الجبارون الطغاة فسفكوا الدماء ونكروا الأشلاء ولم يرحموا الشيوخ والأطفال والنساء. اللهم انتصر لهم، اللهم انتصر لهم يا ناصر المؤمنين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكائدين ومن عدوان المعتدين. اللهم ابسط أمنك على كل بلاد الإسلام يا رب العالمين. اللهم اكشف الغمة، اللهم اكشف الغمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة واجمع قلوبها على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم احفظ بلاد الحرمين الشريفين واجعلها آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى واجزه خير الجزاء على دعمه لقضايا المسلمين وحرصه على جمع كلمة المسلمين يا رب العالمين.